باقي طالب يعني. Vous pouvez être admissible à venir au Canada dans le cadre d'expérience internationale Canada. Vous êtes admissible au bassin suivant. La catégorie de travail avec Go International continue. اتكلمت لكم راه عملت لكم هاد التجربه بكندا، بكندا بالمغرب، يعني ماشي دوله اوروبيه باش نتفاهموا. ها هي شوف اش قالوا لي. Vous pouvez être admissible à venir au Canada dans le cadre d'expérience internationale Canada. Vous êtes admissible au bassin suivant. اهو لا كادر. اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناه كندا والعالم. في هذا الموضوع كيف شفتوا من العنوان غادي نتكلم لكم على الطرق القانونيه باش تجي لكندا في هذه الفرصه، لان كندا كيف تكلمت على حلقات سابقه كتطلب اكثر من 400 الف عامل كل سنه، وكيزيدوا يطلبوا في الاعداد ديال المهاجرون باش يدخلوا لكندا، منهم العمال الحرفيين، وكاين قطاعات الصحه، التمريض، التعليم، النقل. هذا قطاعات كيعرف واحد الخصاص كبير كبير جدا. ورجعوا الحلقات السابقه وشوفوا على قناه باب كندا، تلقاو الرابط في الوصف، يعني لا ديسكريبسيون، فيها الاجراءات كيفاش تملأ الاستمارات للحصول على عقود عمل ولا الدخول السريع على فك المواصفات وفك الكفاءات وفك الشروط، دائما بشروط. اول مره راه نقصوا من النقاط لو سكور، شوفوه مزيان، هبطوا من لو سكور بالنسبه للناس اللي عندهم الدخول السريع، هبطوه واحد الطريقه. علاش عملوا هذا الاجراء؟ باش يقبلوا ويبداو يرسلوا دعوات للناس باش يديروا طلب الاقامه الدائمه بكندا بالنسبه للناس اللي فيهم الشروط دائما. علاش غادي نتكلم لكم هذا الموضوع؟ كاينين طرق قانونيه باش تدخلوا. انا كنفضل بالنسبه للاكثريه ديال الناس، دائما كنقولها في الحلقات ديالي، دخلوا بعقود عمل. علاش؟ لان امور سهله سريعه وماشي مكلفه، حيت المشغل دائما هو اللي كيتكلف بهذه الاجراءات، الا بعض الامور ديالكم نتوما منها الملف الطبي و لي فري ديال لا دوموند. مي الاجراءات كلها كيتكلف بها المشغل هنا في كندا. وعقد العمل يعني الكونطرا هذا كيف كتقولوا حنا بالعربي الدارجه، ولا الكونطرا، عقد العمل مجاني وممنوع البيع ديالو في كندا. علاش كنشجعكم على هذا؟ وما كيطلبوش لكم اختبارات لغه عاليه. كاينين شي مجالات ما كيطلبوش اختبارات اللغه حسب المقاطعات والمشغلين. دائما كنعطي امثله بالطباخه ولا الناس اللي كيشتغلوا في الاكلات السريعه، منهم تيم هورتنز، ماكدونالد، راه هما كيطلبوا، وهذا الشيء راه واقع. وكل يوم كيخرجوا بقوانين جديده باش كيسهلوا الدخول. كاينه واحد الطريقه اخرى بالنسبه للناس. هذه القناه دائما، وقناه باب كندا، راه كتخاطب الناس اللي داخل كندا. كاينين الناس في وضعيه غير ماشي غير قانونيه، كاين قانونيه ولكن مؤقته، رجل هنا ورجل هنا كيف نقولوا بالدارجه المغربيه. وكاينين الناس من اوروبا، من دول عربيه، وحتى من اسيا. كنشكركم جميعا كيتبعوا هذه القناه هذه. سيبوزون نتا كاينين في دول كاين واحد البرنامج مهم وسهل وسريع، غادي تشوفوه معايا. ندخلوا الموضوع وشوفوه. هذا البرنامج كيتسمى التجربه الكنديه، غادي نقولوها بحال هكا، التجربه الكنديه. كيفاش غادي تعمل؟ غادي بلا ما نكثر في الموضوع هذا نشرحه لكم مباشره. كتملأ الاستماره، لا حصلتي على دعوه كيعطوك عقد عمل. اوكي، سهله. كتملأ، كدير البروفيل ديالك، كتكري بروفيل فيه شروط. لا هاد البروفيل ديالك فيه الشروط اللي كيطلبوا، كتواصل مع مؤسسات. هاد المؤسسات حكوميه مجانيه، سمعوها، راه بدون اي مبلغ مالي. اسمع، كنأكد عليها، الله يخليكم. نعطوك دعوه، اون انفيتاسيون، دعوه بها كتجي، يعني ماشي بعقد عمل مكتوب يمتي وديك المسائل، نو. باش نتفاهموا نعاود نشرحها لكم. كدير البروفيل ديالك وكتواصل مع منظمات، غادي نشرحهم لكم ها هم باش ندخلوا للموضوع. هل البروفيل كيفاش تعملوا ليه؟ انا كنتكلم معكم غوفرنمون كندا، وهاد الاجراءات اللي غاديروها هنا مجانيه.
لا توصلتي بانفيتاسيون من هذه المنظمات الحكوميه والشبه الحكوميه، كيعطوك ان انفيتاسيون وبها هو ان نيميرو كتقدم به الطلب تصريح ان بيرمي ترافاي فاليد سوا ان نون ولا دو زون، غالبا كيعطوك سنتين وكتدخل به لكندا. كتقدر تدخل به تشتغل و ميم طون تعمل ولا تشتغل. غادي نديرو التجربه. كيسكو فو سويتي فار؟ غادي نحاولو بون باغي تجيو ديرو فواياجي اي ترافايي باش نتفاهمو. سيليكسيون شحال بغيتي، طومبورير مؤقت 6 شهور ولا دائم، نديرو حنا بلوس كو 6 mois. Sélectionnez le code qui correspond à celui que se trouve sur votre passeport، يعني الدولة ديالك باش نتفاهمو. الدولة كاع الدول كاينين كلهم، الدول الأوروبية وشي دول في آسيا عندهم واحد الاتفاقية مع كندا، عندهم دخول أسرع باش نكونو متفاهمين. كاينه اتفاقيات بيناتهم. كاين شي دول ما كايناش اتفاقيه. انا غادي نمشي باش نعطيكم مثال، ما نعطيكمش حيت عطيتكم فرنسا ولا اسبانيا اوتوماتيكمون غتجي الدعوه باش نتفاهموا. يعني انت كتسمعني من اوروبا راك تدخل تجيك انفيتاسيون غابيدمون في اسرع ما يمكن، لان كاين اتفاقيه بين كندا بين اوروبا وشي دول في اسيا، حتى المكسيك وداكشي راه كاينين. راه الناس في البرازيل كتشوفهم كيتراسلوا وكيصيفطوا لنا دي كومونتير حتى هما راه داخلين في هذا الموضوع هذه. سيبوزون غادي ندير ماروك، المغرب، اوكي ماروك ما كنظنش كاينه اتفاقيه، ولكن كاينه واحد القضيه غادي تشوفوها. فين كتسكن؟ نحاول نترجم بالعربي بالنسبه للدول العربيه الاخرين، يعني فين محل الاقامه ديالك. غندير ماروك، ما غاديش نمشي لفرنسا ولا شي دوله اخرى ولا بريطانيا ولا شي حاجه. ماروك فين هي؟ ماروك ها هو حنا زعما كي راك في المغرب. شوفوا معايا مزيان. افيفو ان ممبر دو فوت فامي. سيبوزون لا عندك، تفهموا هنا مزيان، لا عندك العائله في كندا عندك نقاط اكبر، تفهموا الحظوظ ديالك غادي تكون اكبر. راه اكثريه ديال الناس كاينين عندهم اهل ديالهم. حنا غادي نعملو نو ما عندناش حنا دات نيسونس، نعملو كوم كوا 1990 لو موا جونفي. ماشي سي سيميلاسيون هادي، يعني ها تقييم ماشي يعني ها تجربه. سيميلاسيون غوفرنمونطال. انغيستري كيتير نو غدير سويفون. شوفوا معايا مزيان. كيسولني لو كود كوريسبوندون سولوي كو ستروف سور فوت باسبور ام 1. وي المغرب وي نكمل باش كيتاكدوا. شوفوا هنا اش كيسالوني هنا. كيقول لك découvrez si vous pouvez présenter une demande. Disposez-vous d'une lettre qui confirme que l'une des organisations suivantes vous aidera à organiser votre voyage ou trouver un travail au Canada. هذا هو المهم عندي أنا. شوفوا معايا مزيان، غادي تاخذوا هاد العناوين كلهم هاهم وغادي تراسلوا معاهم. Association internationale des étudiants sciences économiques، هادو مرخص لهم من الحكومة الكندية. Association internationale pour échange d'étudiants، GOG international، بروغرام d'échange international. كاين واحد الشرط هنا كنظن راه من 18 حتى ل 35 سنة في العمر. ستيب ويست SWAP، Université de Colombie Britannique. هادو كلهم اش غادي تعملوا؟ غادي هادو هما المرخص لهم من طرف الحكومة انهم كيعطوا دعوات مجانية باش كتجي تدخل تشتغل وتسافر تشوف كندا، لان بهذا المعنى هذه مجانيه. انا غادي نعمل حيت العمل توي غيقبلوني، انا غادي ندير نو ما عنديش. شوف واش غادي يقولوا لي. ديكوفري si vous pouvez présenter une demande. quel est votre pays de غترجعني هنا حتى انا ما عملتش. لو كانت عندي اون انفيتاسيون من هذوك المنظمات اللي شفتوهم كيتعاملوا مع المغرب ودول عربيه، راكم شفتوهم وبغيتو ترجعوا ليهم تشوفوهم، نوع من النوي غيعطوني اون انفيتاسيون حتى يقول لي شنو هو النيميرو. حتى لك الانفيتاسيون كيقول لك النيميرو. présenter une demande. Avez-vous l'intention de couper un emploi ou de faire un stage au Canada dans le cadre de vos études؟ غادي نديرو نعم. علاش غادي ننصحكم دائما؟ الغرض عندي هو هذاك اللي شفتو هذوك المنظمات تعملوا تراسلوا معاهم، ديروا une demande d'invitation par courriel. دخلوا للسيت ويب ديالهم الويب سايت
وتراسلوا معاهم الناس اللي فيهم هاد الشروط، لا صيفطوا لك انفيتاسيون دعوه، غادي تاخد ان بيرمي ترافاي غراتويتمون مجانا بالشروط اللي كيطلبوا. راه خصك تكون عندك تواصل باللغه وتكون عندك شي شروط كيطلبوها. سيبوزون غادي نرجعو، سيبوزون عملت هنا وي، عندي اوكي هنا عندي شي اون لاتر من هادو سيليكسيون دو لورغانيزاسيون كي فزيدغا هادي. سيبوزون انا كندير لكم سيميلاسيون باش تشوفوا. اسوسياسيون دي زيتيديون ايكونومي كوميرس، اختاروا اي وحده، جيو انترناسيونال، يلا هادي كونكور عندي انفيتاسيون من عندهم. غادي ندير سويفون، tente d'occuper un emploi ou faire un stage suivant. Une lettre d'offre d'emploi, supposons غادي نعمل وي، عندي اون لتر ولا ان ستاج. ما تنساوش هاد القضيه، راه كاينه القضيه ديال ستاج، الناس خصكم ديروا معاهم تراسلوا معاهم. inscrivez-vous dans un collège université du pays de votre citoyenneté. êtes-vous inscrit. bon supposons راك باقي في تلميذ ولا باقي طالب يعني. Vous pouvez être admissible à venir au Canada dans le cadre d'expérience internationale Canada. Vous êtes admissible au bassin suivant. La catégorie de travail avec Go International continue. تكلمت لكم راه عملت لكم هاد التجربه بكندا بالمغرب، يعني ماشي دوله اوروبيه باش نتفاهموا. هاي شوف اش قالوا لي. Vous pouvez être admissible à venir au Canada dans le cadre d'expérience internationale Canada. Vous êtes admissible au bassin suivant. La catégorie de vacances travail avec Geo Go International continue. Vous êtes également admissible au bassin suivant. Maintenant fermé, ma Corona, présentez un profil dans le bassin fermé avec Go International, la catégorie des jeunes professionnels. وغادي ديروا كونتينيو وغتكملوا. انا ما غاديش نطول عليكم، عطيتكم الحل قانوني راك شفتوه من راه غوفرنمون كندا مجاني. لفك الشروط غنخلي لكم بروفيل عمروه، ولكن تراسلوا مع هذوك المنظمات اللي عطيتكم، راه منظمات حكوميه مجانيه. شكرا لكم، بالتوفيق. ما تنسوش دعموا القناه دائما، وشكرا اليكم.